مرحبا استاذ حيدر، شلونك؟ اهلا وسهلا بك، نورتنا اليوم بمطعم البنيد. ايه رايك بفكره البنيد؟ والله فكرة البنيد هاي ما حد متوقعها اصلا، خلاص بالعراق نهائيا. قاموا يقلدوها. وانا واحد من الناس جاي افكر اقص السيارة مالتي اسوي بنيد. تفضل من اكلات عندنا، الاجنحة لو التكه؟ والله الاجنحه. انت بابا، انت صار لك كم سنة هنا يم بنيد؟ 5 سنة. باكستان صار له 5 سنين ويا علاوي. اول شيء الف مبروك. الجميع، رحم الله والديك. شنو الجميع؟ اريد اسالك سؤال. جواب. شنو سر نجاحك؟ الاجنحة المكسيكيه مالتنا. حياكم الله، اهلا وسهلا. اليوم احنا مدعوين من علي بنيد بالافتتاحيه مالته، والف مبروك للفرع الثاني، وان شاء الله ربي سلسلة بنيد مستمرين. الاجنحة المكسيكيه، حتى الزبائن الله يحفظهم من هنا وقفوا. شنو رايك بالاجنحه البنيد؟ والله واحد العراق. صار لك ايش قد ويا بنيد؟ صار لك ايش قد؟ 15 سنه. الاخ هنا صار له 15 سنة. يا شين الثار بعيوبه من صغرك في شقاوي ابوي ابوي ابوي.